التلاميذ والتلميذات الأعزاء، غادي نطرقوا بهذا التمرين. غادي نحسبوا في الأول القوى لي فورس اف اف بريم نتاع واحد زوج نتاع exprimer, calculer les valeurs des forces d'interaction gravitationnelle F et F' exercées l'une sur l'autre par deux balles de tennis. يعني جوج كرات تاع التنس de masse M lorsque ces deux balles se sont séparées par une distance d'1 mètre. Donc غادي ناخدو M égale 58 grammes. Donc petit a. Expression et calcul des valeurs des forces d'interaction gravitationnelle F exercées les unes sur les autres. Donc F كتأثر على F' و F' تأثر على F. دونك دوك جوج تاع لي بال، عندنا واحد جوج تاع لي بال ها هما تاع التنس. هنا عندنا هادي نسميوها واحد وهادي نسميوها زوج. دونك هنا عندنا واحد، هاد المسافة هي 1 متر، دي تساوي 1 متر. دونك هنا عندنا واحد لا فورس اف اللي كتأثر ملي كيكون واحد لي دو كور، كل واحد عنده واحد الفورس، واحد القوة اللي كيأثر بها على الجسم الآخر. غير واش حتى حنا هنا في بويسكو عندنا الجاذبية تاع الأرض كبيرة، هذيك لا فورس ما كتبانش. دونك مثلا راني واقف حدا شي واحد ولا واقف حدا الحيط، انا كان عندي واحد القوه على داك الجسم ولا داك الحائط، وهو عاوتاني كيأثر عليا بواحد القوه، ولكن بما ان القوه نتاع الجاذبيه كبيره ما كتبانش، يعني ديك القوه تكون صغيره بزاف. دونك هادي نسميوها اف ان دو، اف واحد زوج يعني واحد على زوج، يعني تأثير قوه جسم واحد على جسم زوج، وهنا اف اثنان واحد. سي بون. والاتجاهات ديالهم مختلفة، F1 2 égale F2 1 moins F2 1 plutôt، ولكن القيمة يعني لا نورم ديالهم F1 2 القيمة ديالهم تساوي F2 1. غير واش في اتجاهات مختلفين، وحدة كتمشي هكذا في هذا الاتجاه، وحدة في الاتجاه المعاكس، الاتجاهات ديالهم سي بون. و F1 2 تساوي F2 1 تساوي جي، هاد جي غادي واحد لا كونستانت فوا ام، هادي ام واحد وهادي ام زوج، وعندنا ام واحد تساوي ام زوج تساوي ام اثنان تساوي ام. عطاونا لا ماس شحال تساوي 58 غرام، 58 غرام. ولكن في لو سيستيم انترناسيونال في النظام العالمي كنستعملو دونك ام ايغال 58 85 نستعملو لو كيلوغرام فوا 10 أس ناقص 3 كيلوغرام. والمسافة اللي بيناتهم هي 1 متر، كنستعملو لو متر. لو سيستيم انترناسيونال كنستعملو لو كيلوغرام ونستعملو لو متر. سي بون. دونك هنا عندنا جي، جي شحال تساوي؟ جي خصكم تكونوا عارفينها، هي 6.67. الحق هما خصهم يعطيوها في 10 أس ناقص 11. سي بون. لا ديستونس عندنا لا ماس عندنا، دونك جي فوا ام ان فوا ام اثنان على المسافة اللي بيناتهم أس اثنان. دونك غادي نجيو نعوضو اف واحد اثنان تساوي اف اثنان واحد تساوي جي هي
قلنا 6.67 في 10 أس ناقص 11. كما كتلاحظوا غادي تكون صغيرة بزاف. فوا M1 M2 هي M1 تساوي M2 تساوي 58 في 10 أس ناقص 3 كيلوغرام. دونك غادي نديرو فوا 58 فوا 10 موان 3 au carré. لأن عندنا M1 فوا M2 sur D au carré هي 1 au carré. سي بون. دونك F1 زوج تساوي F2 واحد تساوي 6.67 في 10 أس ناقص 11 58 أس 2 في 10 أس ناقص 6 على واحد. لأن 10 أس ناقص 3 أس 2 هي 10 أس ناقص 6. سي بون. دونك نشوف في الحساب شحال خرجت لي. دونك اف 1 2 تساوي F2 واحد تساوي تقريبا 22 438 فوا 10 اكسبوزون موان 17 نيوتن. دونك صغيرة بزاف. هاهي في 10 أس ناقص 17 صغيرة بزاف. سي بون. نقدو نديرو تساوي 2 فوا 2 4 3 8 فوا 10 موان 14 موان 13 فوا 10 موان 4 نيوتن. باش هادي نضربوها في هادي 1 2 3 4 يعني تساوي تقريبا 2.24 في 10 أس ناقص 13 نيوتن. هادي هي F1 اللي تساوي F2 واحد. هادي بوتيتا. بوتي بي واش قالولنا؟ بوتي بي représenter ces forces et effets primes sur un schéma. Donc déjà voir figure 1, سميوها figure 1, voir figure 1. Donc on l'a déjà représenté. احنا مثلناهم F1 زوج و F2 واحد. هذا واحد وهذا زوج. Le corps 1 le corps 2 هي نفس c'est une balle de tennis ou de golf. De tennis, je suppose. De tennis. Donc petit c, représenter ces forces. Refaire le calcul de la question A lorsque la distance a diminué de la moitié. يعني قالوا لنا هذيك المسافة même question avec d prime est égal à d sur 2. يعني هذيك المسافة قسمناها يعني 1 على 2 لأن عندنا d تساوي 1 متر. سي بون. دونك d فتحة تساوي 1 على 2 اللي هي 0.5 متر. سي بون. متر. دونك بلا ما نديرو كاع الحساب ديالنا عندنا واش كانت عندنا اف نسميوها اف فتحة 1 2 لأن هادي غادي تكون قوة جديدة لأن نقصنا المسافة. سي بون. تساوي اف 2 1 تساوي هذاك الحساب اللي حسبناه 6,67 fois 10 moins 11 fois 58 fois 10 moins 3 fois 58 fois 10 moins 3 sur المسافة ديالنا شنو هي؟ هي 1 على 2 أس 2. هاد الحساب كامل حسبناه. دونك اف فتحة 1 2 تساوي اف بريم دو 1 تيكال اف 1 2 فوا لأن هذه تساوي F1 2 sur 1 quart اللي تساوي F1 2 fois 4. C'est bon. Donc F1 2 في 4.
دونك تقريبا خرجت لي أنا في الحساب اف واحد اثنان فتحة تساوي اف اثنان واحد فتحة تساوي اف واحد اثنان في 4 تساوي 2.24 تقريبا ضربوها في 4 خرجت لي أنا هنا شحال 8,97. Donc 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 هذيك هي. Donc 8,97 fois 10 fois 10 moins 13 newtons. C'est bon. بالنسبة للسؤال D A, B, C refaire les calculs lorsque la distance a diminué à la moitié. Comparer la force exercée par une balle sur l'autre à la force exercée par la Terre sur cette balle et conclure. Donc, nous allons la force exercée par la Terre sur la balle, on chauffe. F de la force de la Terre sur la balle, tout ça oui. غادي نديرو G في الكتلة ديال الأرض هي لا ماس تاع لا تير فوا لا ماس تاع لا بال على لو غيون اللي بيناتهم. هنا عندنا مثلا لا بال ها هي وها هي لا تير باغ اكزومبل. دونك في الحقيقة غادي تكون لا بال على السطح نتاع لا تير ما غاديش تكون بعيدة على لا تير. سي بون. دونك غادي تكون هنا لا بال هنا باردون ها هي لا تير وها هي لا بال غتكون في السطح تاع لا تير. ها هو لو غيون تاع لا تير وها هو دي المسافة نتاع الشعاع ديال لا بال ار. دونك ار تاع لا تير بلس دي لأن حنا غادي نحسبو هاد المسافة هادي اللي هي ار تاع لا تير بلس دي واخا دي صغيرة غادي نديروها أوس اثنان. دونك اف تاع لا تير اكزيرسي القوة المؤثرة التي تؤثرها الأرض على الكرة لا تير سور لا بال est égal جي قلنا هي 6,67 فوا 10 موان 11 فوا لا ماس تاع لا تير خصنا نعرفوها. لا ماس تاع لا تير كيعطيوها في الحقيقة تساوي 6 ولا 6380 6 فوا 10 اكسبوزون 24 كيلوغرام. و لو غيون تاع لا تير هو 6380 كيلومتر. خصنا نحولوها للمتر. لو غيون تاع لا تير تيكال 6380 فوا 10 اكسبوزون في 10 أس 3 متر. خصنا نحولوها للمتر. دونك نخدمو بهادي نخدمو بالمتر ونخدمو بالكيلوغرام. سي بون. دونك 6 قلنا لا ماس تاع لا تير هي 6 في 10 أس 24 كيلوغرام و لا ماس ديالنا هي 58 غرام يعني 58 فوا 10 موان 3 مقسومة على لو غيون تاع لا تير قلنا هي 6380 فوا 10 اكسبوزون 3 ها هي زائد 1 أس 2. دونك تقريبا اف تساوي 6,67 fois 6 fois 58 fois 10 هنايا moins 11 plus 24 moins 3 moins 11 moins 3 هي moins 13 moins 13 plus 24 هي
moins 11 moins 3 هي moins 14 و 24 moins 14 هي 10 دونك 10 أس 10. إلا 6 3 8 0 عندنا 3 تاع الأصفر 1 2 3 زائد 1 أس 2 نيوتن. Donc quand vous remarquez la force elle est intéressante, elle est énorme, fois 6 fois 58 كبيرة la force في 10 أس 10. إلا كبيرة بالنسبة لي فورس اللي لقينا قبل لقينا غير 10 أس ناقص 13 نيوتن، دابا غادي نلقاوها كبيرة شوية بالنسبة ليها. 1 1 2 سي بون. Donc 6381 au carré newton. Donc la force finalement تخرج لي 0,57 نيوتن